مرحبا بفيديو جديد. واليوم رجعنا بفيديو شرح كالعادة، واليوم راح نشرح لكم عن كل المابات الجديدة اللي انضافوا بتحديث 1.21. فقبل ما نبلش الفيديو شباب لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة، وبس خلونا لنبلش بالفيديو. okay شباب، طبعا اول mob بهذا التحديث راح نحكي عنه اللي اسمه the Bogged. طبعا ال Bogged شو هو؟ ال Bogged عبارة عن skeleton عادي، بس المميز فيه انك بتلاقيه بالمستنقعات، مستنقع المانجروف اللي هو الشجر الاحمر او المستنقع العادي مثل اللي انا هلا فيه. طبعا هذا ال skeleton شو اللي بيفرقه عن ال skeleton العادي غير الشكل تبعه اللي بيعطي على شكل مستنقع وهي المكان اللي هو فيه؟ الفرق انه الاسهم تبعيته بتعطي potion جديد اسمه oozing. فغير عن هذا هو بس كإضافة للشكل يعني، وكمان إضافة المبات. فهو في منه أي فائدة؟ لا، ما في أي فائدة لهلا. إذا بتقتله، خلينا نقتله هلا، رح ياخذ شوية وقت لأنه بإيدي، بس عادي مشان نورجيكم شو بينزل. نزل شغلات عادية إضافي على arrow poison. هلا اجاني بيعطيك كمان arrow of oozing واللي هو ال potion الجديد. فمثل اي skeleton بيشتغل. وهذا كان اول mob. خلونا نروح هلا على ال mob الثاني. okay شباب، وتاني mob راح يكون معنا اللي هو armadillo او بالعربي اكل النمل. فال mob هذا انا مسوي عنه فيديو، رح احط لكم هلا الصورة تبعيته وفيكم تلاقوه بقناتي قبل هذا بكم واحد بشرح فائدته لهذا ال mob وشلون فيك تسوي منه دروع الكلاب. طبعا هذا ال mob يعني اضافة في منه فائدة عكس عن ال skeleton اللي حكينا من عليه من شوي، واللي هو انه لما تاخذ ال shears، خلونا نلاقي هاي ال shears، لا مو ال brush، وبتاخذ ال brush بتروح لعنده لل armadillo وبتسوي له هيك، راح يزيد شغله واللي هي ال scute. طبعا انا ما راح اتعمق انه شلون بتسوي كل شغله منه، وانما فيكم ترجعوا على الفيديو اللي قبل هذا لما بشرح كل شي عنه. فالمهم انه بيعطيك هاي الشغله فيك تسوي منها درع الكلب، وهي يعني اضافتهم حلوه، بيتكاثروا بعيون العنكبوت. وهلا خلصنا من هذا ال mob، خلينا نروح على اخر mob بحلقه اليوم واللي هو ال mob الثالث. فيلا شباب شوي بنرجع لكم. okay شباب، رجعنا لكم، وهلا انا بال structure الجديد اللي اسمه trial chambers، لانه هون رح نلاقي اخر mob جديد عنا بفيديو اليوم واللي هو the breeze. ال breeze هو نسخة من ال blaze اللي بتلاقيه بقلعة ال Nether، بس الفرق عنه انه بدال ما يزت عليك نار بيزت عليك هوا، مشان يدفشك لورا ويدمجك كمان. لما تقتلهم بيعطوك كمان عصايات بتشبه ال blaze، بس هدول العصايات فيك تحللهم وتاخد wind charges واللي هنك بيطيروك بالهوا، بيشتغلوا مثل ال firework لما يكون معك elytra، او فيك تسوي منهم السلاح جديد اللي نزل بهذا التحديث واللي هو المطرقة او the mace. طبعا شباب هذا كان كل شي فيديو اليوم، وهيك بنكون نحن غطينا عن الثلاث موبات. عندكم اي سؤال عنهم او عن اي شغلة تانية او حتى اقتراح لفيديوهات فيني سويها بالمستقبل حطوها تحت بال comment. وبس شباب، اتمنى يكون عجبكم الفيديو وفادكم. بس مع السلامة.